اوكي، نيجي للفنتليتر مود. ماشي، وهن اهم شيء الزبده، خلينا نقول الزبده تاعت الشابتر هذا. المود، شو يعني فنتليتر مود؟ هي مود refer to how that machines will ventilate the patient. اوكي، يعني كيف هذا الفنتليتر بده يعمل فنتيليشن للبيشنت، هذا هو المود، الفنتليتر مود. وطبعا هو بيختلف من بيشنت تو بيشنت ويعتمد على الريسبيراتوري ايفورت. طيب، قلنا الفنتليتر مود بينقسم لتو مود. في عندنا الفوليوم مود وعندنا البرشر مود. تمام، الفوليوم مود والبرشر مود. وزي ما قلنا شو البيسك برنسبل بالفوليوم مود؟ انا شو بحدد هون؟ ريسبيراتوري تايم، تايدال فوليوم، وريسبيراتوري ريت. بحدد التايدال فوليوم. ماشي، اهم شيء انه بحدد هون التايدال فوليوم اللي بدي اعطيه للبيشنت each on each breath. طب والباقي؟ عندنا تو مود. دقيقة، خلينا هسه بقول لك البيسك برنسبل. أهم شيء إنه هذا بيفرقوا عن البرشر مود، إنك تحدد التايدال فوليوم. بس بنيجيها لقدام. أوكي، هذا اللهم صل. قلنا شو البيسك برنسبل؟ بحدد التايدال فوليوم. في عندنا تو مود ومشهورات جدا، الاسيست كنترول مود والسينكرونايز انترميتنت مانداتوري فنتيليشن، الاس اي ام في مود. تمام. البرشر مود، البيسك برنسبل هون انه انا بحدد برشر، كميه البرشر اللي بدي اعطيها للبيشنت. هون انا ما بحدد تايدال فوليوم. اوكي، التايدال فوليوم على ايش؟ بتعتمد على اللاين كومبلينس وعلى البيشنت نفسه واللاين كومبلينس تاعته. اوكي، اذا انا هون بحدد برشر. ايش المودات تاعت البرشر مود؟ تحفظون: برشر سبورت فنتيليشن، برشر كنترولد فنتيليشن مود، كونتينوس بوزيتيف اير واي برشر، والبوزيتيف اند اير واي برشر. اوكي، والبوزيتيف اند بوزيتيف اند اكسبيراتوري برشر مود، والنون انفيزيف باي ليفل بوزيتيف اير واي برشر فنتيليشن. تمام، هذول برشر مود. طيب نيجي عليهن واحد واحد. نبلش بالفوليوم مود. بالفوليوم مود قلنا في عندنا تو مود، الاسيست كنترول والسينكرونايزد والاس اي ام في مود. طب نيجي عليهن قبل ما نيجي على سلايداتهن على الرسمه. طيب اتفرجوا لي على ايش، ركزوا معي نشوف مبدا كيف بيشتغل الاسيست كنترول فنتيليشن. ماشي، الاسيست كنترول فنتيليشن. طيب انا هون بالاسيست كنترول ماشي بكون محدد، طبعا بحدد التايدال فوليوم، ومحدد مين؟ الريسبيراتوري ريت. مثلا انا معطي كل 6 ثواني اعطي 1 بيرث. ماشي، يعني هي اعطى البيرث الاولى هون على 1 سكند. اوكي، هون على 6 سكند راح يعطي البيرث الثانيه. تمام. اجى بين ال1 سكند وال6 سكند، مثلا على ال3 سكند البيشنت عمل تريجرنج انه يحاول يعمل سبونتينوسلي بريثنج. وكيف بعرف انه البيشنت عمل تريجرنج انه يعطي بريث؟ هيها بينت لي نيجاتيف بريشر. دائما على الميكانيكال فنتيليتر اللي تحت الخط هذا نيجاتيف بريشر، اللي فوق الخط بوزيتيف بريشر. هاي النيجاتيف اللي نازله تحت الخط هذا بتدلني انه البيشنت حاول يعمل انيشيشن للايش؟ سبونتينوس بريث. بالتالي هذا المود اللي هو اسمه اسيست كنترول مود راح يعطي كل التايدال فوليوم على ايش؟ على هاي المحاوله. اوكي، هيو مثلا كان يعطي تايدال فوليوم 500 ام ال، يعني كل 6 ثواني بده يعطي ال 500 ام ال هاي. لكن بين الست ثواني مثلا على 3 سكند البيشنت حاول يعمل انسبيريشن ريسبيريشن، حيعمل اتام للسبونتينوس سبونتينوس ريسبيريشن. فبيجي الجهاز بعطيه كل التايدال فوليوم، هي اعطاه 500 ام ال. وصلت يا شباب؟ وصلت. نعيد. تسمع زيد، مش في كان سيتنجز معينه بتبين انه اعطاني نيجاتيف بريشر؟ اللي قلنا هو السنسيتيفيتي، هذا بيعتمد على السنسيتيفيتي. ايوه خلاص.
اوكي نعيد. انا محدد الفوليوم، محدد للمريض على الميكانيكال فنتيليتر الفوليوم 500 ام ال لكل 1 بيرث، تمام، واعطي ريسبيراتوري ريت كل 6 سكند، تمام، يعني كل 6 ثواني اعطي 1 بيرث. هاي على الاولى وهاي على السادسه، تمام تمام. بالتالي على ال1 سكند اعطاه الجهاز التايدال فوليوم كامل، اميت لازم يعطيه التايدال فوليوم مره ثانيه على 6 سكند. طيب على 3 سكند البيشنت صار عنده تريجرنج انه يعمل ريسبيريشن. الجهاز هون ما بتفرج عليه، عن طريق السنسيتيفيتي حس انه بده يعمل ريسبيريشن، فبيجي بعطيه كامل التايدال فوليوم، بعطيه 500 ام ال كامل. على 6 سكند عملت تريجر ولا ما عملت تريجر، راح اعطيك ال 500 ام ال، لانه انا محدد لي بالسيتنج كل 6 ثواني اعطيك ايش؟ 500 ام ال تايدال فوليوم. وصلت؟ وصلت. نيجي على السينكرونايز انترميتنت مانداتوري فنتيليشن. طيب وهذا المود حطوا ببالكم انه هذا المود بستخدمه اكثر شيء للويننج، وهسه بنعرف ليش انا بستخدمه للويننج عن الفنتيليتر. شو يعني الويننج عن الفنتيليتر؟ اني خلص بدي افطمه، لانه ما بصير انا مباشره افك الفنتيليتر عن المريض، لازم جراجوال، والجراجوال هي كيف بتصير؟ عن طريق عمليه الويننج. طيب السينكرونايز تايدال فوليوم ولا السينكرونايز انترميتنت مانداتوري فنتيليشن، انا نفس الشيء بحدد تايدال فوليوم وبحدد ريسبيراتوري ريت، ماشي. حددت له تايدال فوليوم 500، ماشي، 100 ام ال كل بيرث، تمام. والريسبيراتوري ريت معطيه اياها كل 6 ثواني اعطي 1 بيرث، ماشي ماشي. طيب الجهاز قلنا كل 6 ثواني بده يعطي 1 بيرث، فاللهم صل سيدنا محمد او كل 6 ثواني بده يعطي شو؟ بده يعطي 1 بيرث. فالثانيه الاولى اعطى البيرث الاولى، وطبعا هاي البيرث الاولى قديش اعطى بيها؟ 500 ام ال تايدال فوليوم، ماشي. هاي شو اسمها؟ يعني انا هاي بدي اعطيك اياها غصبا عنك، لانه انا كل 6 ثواني بدي اعطيك كل 6 ثواني بدي اعطيك 1 بيرث، ماشي. فهاي شو اسمها؟ اسمها مانداتوري بيرث. اوكي اوكي تمام. وعلى الست ثواني، تمام، على الست ثواني بعطي كمان بده يعطي البيرث. مش قلنا كل 6 ثواني بده يعطي بيرث؟ لكن كان في تريجر، لكن اجت على وقت البيرث اللي بده يعطيها الجهاز، لانه انا حاطك على السيتنج كل 6 ثواني اعطي 1 بيرث. فبالتالي بيجي الجهاز بعطي كل التايدال فوليوم، اكيد بده يعطي التايدال فوليوم، لانه ايش؟ انا محدد كل 6 ثواني اعطي التايدال فوليوم كامل. بس هاي عشانها اجت مع التريجرنج سميناها سينكرونايزد، متزامنه. اوكي اوكي. هون الفيصل على ال 3 سكند مثلا، اوكي، اعطى البيشنت تريجر انه بده يعمل ايش؟ بده يعمل ريسبيريشن. لما اعطى تريجر هون الجهاز ما بعطيك التايدال فوليوم، بدشرك وبتفرج عليك، اوكي. فهاي من هون اجت كلمه ايش؟ انترميتنت. اوكي. السبونتينوس فنتيليشن اجت هاي اجت بيناتهن وما اعطيت التايدال فوليوم، اوكي. فهون انا قاعد يعني بمعنى اخر قاعد بدرب الريسبيراتوري ماسلز انها ايش؟ تعمل انيشيشن بريثنج الاونس لحالها، تمام تمام. وصلت؟ زيد شو هسه الاس اي ام في لما يكون في عندي تريجر ما بعطيني شو اسمه، ما بعطيني نفس، ولا مثلا اذا هذا التريجر ما اجى على وقت البيرث الريسبيراتوري ريت اللي انا محدده، مش انا قلت كل تمام 6 ثواني؟ تمام اجت تمام هاي اذا البيشنت على الثلاث ثواني، ماشي، على الثانيه الثالثه مثلا اعطى سبونتينوس بريث، هون الجهاز بدشرك وبتفرج عليك، ما بعطيك م- كل التايدال فوليوم. مش طب ما بكمل له على البريد اللي اخذه؟
لا ما بيكمل له، لو كمل له هذا بصير اسمه اسيست كنترول. تمام. ماشي. هاي شو اسمها؟ اسمها انترميتنت، عشان هيك اسمه سنكرونايز انترميتنت مانداتوري فنتيليشن. اما لو البيشنت مثلا عمل تريجر، كان صحيح عنده تريجر على الثانيه السادسه، لكن انا الجهاز مضبوط على الثانيه السادسه، اعطي التايدال فوليوم، فتيجي بعطي كل التايدال فوليوم، اعطيت ولا ما اعطيت. فاذا اجت مع التريجرنج هاي بصير اسمها سينكرونايز. اما لو ما كان في تريجر وكان على الثانيه السادسه بده يعطي الريسبيريشن، وهاي بسميها مانداتوري. شو يعني مانداتوري؟ مانداتوري يعني اجباري، انا كل 6 ثواني بعطيك 1 بيرث. وصلت؟ تمام. وصلت الفرق بيناتهم شو هو؟ يلا نرجع للسلايد. طيب الاسيست كنترول مود زي ما قلنا انا بحدد الريت والفوليوم. ماشي، بحدد الريت والفوليوم. mandatory control rate is selected. شو يعني mandatory control؟ يعني انا بحط ريت اجباري لازم ياخذ البيشنت. اوكي. و if patient wish to breathe faster، ماشي، he or she can trigger to ventilator receive the full volume breath. زي ما قلنا اذا البيشنت عمل تريجر ماشي بين المانداتوري بيرث انه يعمل تريجرنج، انه يعمل انيشيتد الفنتيليشن، بيجي بعطيه الفول فوليوم بيرث، بعطيه كل الفوليوم. ماشي. وطبعا used to fully support patient such as when the patient first intubated، ماشي، or patient too weak to perform الورك spontaneous breathing، يعني عنده صعب انه يعمل spontaneous breathing مثل البوست سيرجري. ويوز initial mode of the ventilation. الادفارس افكت از هايبر فنتيليشن. طب مين بيعرف ليش هايبر فنتيليشن الادفارس افكت له هذا المود؟ عشان باخذ نفسه وبعطيه نفس كمان زياده، بكمل له، بصير نفسه زياده. ممتاز. على الفوليوم. ايوه، انا حطيته على السيتنج مثلا الريسبيراتوري ريت 16، صح؟ مانداتوري بيرث هذول، يعني تعطيه 16 نفس بالدقيقه. اوكي. البيشنت قلنا كان عنده سبونتينوس بريث، لكن لما يكون عنده سبونتينوس بريث شو الجهاز بيعمل؟ ما بيتفرج عليه، بعطيه كامل التايدال فوليوم. بالتالي وكمان ال 16 هذول راح ياخذ عليهم كل التايدال فوليوم. طيب تخيل البيشنت كمان اخذ منه كان في 6 محاولات، 6 و16 قديش صار؟ 22. 22. تخيل 22 بيرث انت قاعد تعطي عليه الفول تايدال فوليوم، راح يصير عنده هايبر فنتيليشن. وصلت؟ هذا الاسيست كنترول مود عليه سؤال؟ لا. طيب نيجي على السينكرونايز انترميتنت مانداتوري فنتيليشن. وزي ما قلنا سينكرونايزد يعني اجت السبونتينوس بريث على وقت المانداتوري بريث، فصار اسمها سينكرونايز. انترميتنت صار في عندي سبونتينوس بريث بين المانداتوري بريث، وبالتالي دشروا الجهاز وخلاه يتفرج عليه، هاي اللي اسمها سبونتينوس فوليوم، بيخليه ياخذ الفوليوم تبعه هو لحاله، ما بعطيه الميكانيكال فنتيليتر فوليوم. مانداتوري هي البيرث الاجباري اللي قلنا اللي بتحدد عبر الريسبيراتوري ريت. فالريت والتايدال فوليوم نفس الشيء بحددها. allow البيشنت بريث above this rate. زي ما قلنا طبعا بتنفس البيشنت، لكن انا ما بعطيه مين؟ ما بعطيه اللهم صل على سيدنا محمد التايدال فوليوم المحدد على الجهاز. طبعا على عكس الاسيست كنترول، السينكرونايز انترميدنت فنتيليتر allow for spontaneous breath take thorough ventilator circuit. هناك صحيح باخذ spontaneous breath لكن مدعم اسيست، زي ما هي اسمه اسيست، بساعده. ما في شيء سبونتينوس عندك، انا بساعدك، ما في شيء لحالك، ما بتشرك. اما هون سبونتينوس بدشرك تدبر حالك. اوكي. عشان هيك انا بستخدمه بالايش؟ بالويننج، لانه بيدرب الريسبيراتوري muscles. The tidal volume in this breath can be varied directly from tidal volume set ventilator because
التايدال فوليوم determined by patient spontaneous effort. زي ما قلنا التايدال فوليوم اللي بده ياخذها البيشنت من حاله اللي بتيجي intermittent اكيد راح تكون بتختلف عن اللي بعطيها الجهاز. وبرشر سبورت added to minimize the risk of the increased work of breathing during spontaneous breath. ما دام هو باخذ بريث لحاله بعطيه برشر سبورت، فبتلاقيك احنا كنا نشوف على المود على بالمستشفيات نلاقيه محطوط على SIMV. اوكي SIMV، لكن لما نيجي نطلع على السيتنج محطوط على بيب مثلا 5. اوكي، فانا بعطي برشر هون عشان افتح له الاير واي واسهل له السبونتينوس بريث، ما اخليه يتغلب. والاس اي ام فود الاس اي ام في قلنا يستخدم لايش؟ ويننج فنتليتر. اوكي، احنا هيك خلصنا الفوليوم مود. اوكي، نيجي على البرشر مود. البرشر مود في عندي اكثر من مود. اول واحد البرشر سبورت فنتيليشن. برشر سبورت فنتيليشن انا هون بحدد لك البرشر فقط، ما بحدد ريسبيراتوري ريت، وكتبوا عندها بحدد برشر ما بحدد ريسبيراتوري ريت. بعطيك برشر يفتح لك الاير واي وانت تتنفس، من اسمه برشر سبورت فنتيليشن. انا بعطيك برشر بفتح لك الاير واي وانت تتنفس، ما بحدد ريسبيراتوري ريت. اوكي، فانا هون assist spontaneous breathing effort with high flow of gas from the ventilator to achieve the preset level of the airway pressure. إذا أنا بعطيك برشر عشان أساعدك تتنفس، أساعدك بالسبونتينوس بريث. أوكي. وطبعا هذا البرشر اللي أنت بتحطه راح يعطي الفنتيليتر للبيشنت مرحلة الانسبيريشن، ما راح يعطي خلال الاكسبيريشن. وطبعا البيشنت ايفورت ديترمين الريت والانسبيراتوري فلو والتايدال فوليوم. هون ما شلت ميكانيكال فنتيليتر حدد لي الريت، انت يا بيشنت تحدد لي الريت، انت حدد لي الانسبيراتوري فلو، انت حدد لي التايدال فوليوم. انا بفتح لك الاير واي، بساعدك بالسبونتينوس بريث، وانت دبر حالك. فالبرشر سبورت فنتيليشن يوز تو بروموت البيشنت كومفورت باي ديكريزنج الورك اوف بريث. انا فتحت لك الاير واي، قللت لك الريزيستنس، بالتالي راح اسهل عليك التنفس، راح اقلل عليك الورك اوف بريث، راح اريح المسلز تاعت الريسبيريشن تاعتك. necessary to overcome to resistance of the ventilator for weaning. اوكي، وممكن اللهم بستخدمه للويننج. هاي زي ما قلنا عشان عديت لكم لانه انا فصلتها. زي ما قلنا برشر سبورت فنتيليشن تو بروموت الكومفورت باي ديكريزنج الورك اوف ذا بريث necessary to overcome الريزيستنس. ماشي، انا بقلل الورك، بقلل لك الريزيستنس. اوكي، عن طريق اني بفتح لك الاير واي بطريقه برشر، ما هو برشر بيوسع لي هالاير واي، بيسهل لي انه الاير يدخل. اوكي، فبالتالي بخفف الورك اوف بريث. وطبعا انا ما دام بساعده بالسبونتينوس بريث هذا بستخدمه للويننج شو اسمه للويننج بروسيس. فالانسباير tidal volume والريسبيراتوري ريت must be monitored closely to detect change in the lung compliance. طيب انا بالتالي ما دام الجهاز مش محدد لي الريسبيراتوري ريت ومش محدد لي tidal volume، لازم اعمل له المونيتور كلوزلي. صار عنده هايبر فنتيليشن، صار عنده هايبر ابنيا، برادبنيا، قال هايبر ابنيا عفوا، برادبنيا، برادبنيا، تكبنيا، وهاي الاشياء لازم اراقبها. اوكي، لانها بتدلني اذا في عندنا اي مشاكل صارت بالكومبلينس. فاذا قلت الكومبلينس الريزيستنس راح تزيد، التايدال فوليوم راح يقل، الريسبيراتوري ريت راح يزيد. وليش الريسبيراتوري ريت راح يزيد؟ مين بيعرف؟ كومبنسيشن. اوكي، يقول لك انت الكومبلينس قلت، الريزيستنس زادت، طب ساعدني ارفع لي الريسبيراتوري ريت. فانا لازم اضلني اراقب الريسبيراتوري ريت بحاله ايش؟ باي مود؟ اللي برشر سبورت فنتيليتر. نيجي على اللي بعده، البرشر كنترولد فنتيليشن. اكتبوا لي عنده المريض هون بيكون فولي ديبندنت عليه. ماشي، انت هون بتحدد برشر وبتحدد ريسبيراتوري ريت.
تمام، بتحدد البرشر وبتحدد ريسبيراتوري ريت. ماشي، بعطيك ريسبيراتوري ريت وبعطيك برشر. ماشي، عكس البرشر سبورت فنتيليشن. برشر سبورت فنتيليشن قلت انا بعطي هناك شو؟ فقط البرشر، والريسبيراتوري عليك يا البيشنت. تمام، فاذا انا بحدد الانسبيراتوري برشر اند الريت للريسبيراتوري. التايدال فوليوم راح يختلف حسب with الكومبلينس والاير واي ريزيستنس must be closely monitored. طبعا هون لازم اراقبهن. البرشر controlled ventilation made is used to control البلاتو برشر in the condition. شو يعني البلاتو برشر؟ البلاتو برشر بدي تحطوا لي جنبه هو البرشر الموجود باللور اير واي، البرشر الموجود بالالفولاي. كيف بقيسه؟ بخلي المريض ياخذ انسبيريشن ويحبس، او اصلا هاي السيتنج بتلاقيها على الميكانيكال فنتيليتر. بس ياخذ الانسبيريشن البيشنت، باجي بكبس كبسه اني اعمل هولد للانسبيريشن ما يطلعه. بضغط بظلني عامل له هولد تقريبا من ثانيتين لثلاث، وبشوف البرشر جوية الايروي. اوكي، النورمال تقريبا 30. انا هون لازم اراقب انه ما يطلع عن ال30، لان انت قاعد بتعطي برشر. ما انت اذا بتعطي برشر اذا زاد فوق ال30 ممكن ايش يصير عنده؟ انجري، بار تروما او فوليو تروما. فلازم اظني مراقبه. فلازم اعمل كنترول للبلاتو برشر، وخاصه بحالات الاي ار دي اس لانه الكومبلينس بتقل. تمام، والريسك فور بار تروما از هاي. طبعا يوز وذ بيشنت بيرزيستنس اوكسجين بروبلم، عنده مشكله بالاكسجين بروبلم، مع اني حاطه على اف اي او 2 وحاطه على بي وهاي ليفل اوف بي، لكن ظل عنده مشكله بالاكسجينيشن مثل حالات الاي ار دي اس. بالتالي بحوله احطه على مين؟ على بريشر كنترول فنتيليشن. وهون لازم اعمل سيديشن للبيشنت. ونيورومسكولار بلوكينج agent are frequently indicated because any patient ventilator asynchrony use result in profound drop in the O2 saturation. شو يعني؟ انا هون قلت لك متحكم ببرشر ومتحكم بايش؟ بالريسبيراتوري ريت. طيب البرشر مع الريسبيراتوري ريت هذا ممكن يعمل لي ديسكومفورت للبيشنت. فانا بدي اطفي له الجسم تبعه، بدي خلص انيمه، اعمل له سيديشن، خلص اهدى عشان ما اضايقه. ليش؟ عشان ما يصير عنده فنتيليتر اسينكروني. شو يعني؟ البيشنت يحاول يتنفس، البيشنت يحاول يتنفس والجهاز يعطيه تنفس مع هاي المحاوله، فهذا الشيء راح يضايقه، راح يصير فايتنج، يحاول يصحى. لما يصير فايتنج راح يزيد مين؟ الانتراثوراسيك بريشر، راح يزيد الكومبلينس، راح يقلل التايدال فوليوم اللي داخل على اللنج، راح يقلل الاوتو سات، بالتالي راح يقلل عنده الاوتو ساتوريشن. فانا لازم احطه على النيوروماسكولار بلوكينج ايجنت. اوكي. وبخاف انه لما يصير يعمل فايتنج يصير عنده ايش؟ تروما مع البرشر هذا. زي ما قلنا when البرشر controlled ventilation is used intrathoracic pressure rise potentially resulting in the decrease in cardiac output. وعرفنا هاي السلافه انه من البرشر بزيد الانتراثوراسيك برشر، بالتالي بقل الكاردياك اوتبوت، بقل الاكسجين ديليفري. فبالتالي لازم اراقب الهيمودايناميك ستاتس كلوزلي. بهذول المودين بدي تحطوا جنبهن. انت صحيح بتعطي برشر، لكن متى بعطي البرشر انا؟ مين بيعرف متى بعطي البرشر؟ اي مرحله؟ اسبيراتوري. ايش؟ اسبيريشن صح؟ صح، بعطيها بالانسبيريشن، بعطي البرشر بالانسبيريشن. حطوا ببالكم هذا الموضوع عشان لما نيجي نفرقه عن الباي باب والسي باب. اوكي، اذا عرفنا شو الفرق بين البرشر كنترول فنتيليشن والفرق بين البرشر سبورت فنتيليشن، عرفنا. يا ربك. طيب نيجي كمان من البرشر بوند السباب. وشو بنعرفوا السباب؟ السباب اللي هو الكونتينيوس بوزيتيف اير واي برشر. اجينا هون نفرق. شو اللي بيفرقوا عن البرشر سبورت والبرشر كنترول؟ انه هذا كونتينيوس البرشر هون بعطيه بالانسبيريشن وبالاكسبيريشن وما بينهما. لما اقول ما بينهما يعني ايش هذا بيحتوي؟
يحتوي على البيب. اذا البيب من ضمن السباب. والبيب شو قلنا البيب تعريفه؟ هو البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. ايوه اند اكسبيراتوري بريشر وذ بوزيتيف بريشر بريث. انت بتعطي بوزيتيف بريشر لكن امتى؟ بالاند اكسبيريشن. بالسباب بتعطي بوزيتيف بريشر بالانسبيريشن والاكسبيريشن وما بينهما. اما بالبريشر كنترول والبريشر سبورت انت بتعطي البريشر بوزيتيف بريشر خلال عمليه الانسبيريشن. فالسباب assist spontaneous breathing by elevating the end expiratory pressure in thorough lungs in lungs thorough respiratory improves oxygenation. ونفس الشيء السباب بيظلوا ما دام continuous pressure بيظلوا فاتح لي الاير واي، راح يحسن لي من الاكسجينيشن والاير ديليفري لللنج ويحسن لي من الايش؟ من الاكسجينيشن. فالسباب كان بي used to intubated و non intubated patient. ممكن non intubated patient احطه على سباب عن طريق نيزل ماسك او فيس ماسك. اوكي. وكمان بستخدمه بالويننج فور وكمان بستخدمه نكتورنال فنتيليشن. يعني انت بتعطي فنتيليشن ديورنج النايت. بحالات ايش هاي؟ مين بيعرف شو هاي الحاله اسمها؟ سليب ابنيا. ايوه الاوبستراكتيف سليب ابنيا. هاي to prevent the upper airway obstruction in patients with obstructive sleep apnea. واذا بتتذكروا من ايام الادلت من التريتمنت للبيشنت اللي عندهم كرونيك اوبستراكتيف سليب ابنيا اني بعطيهم سباب بالبيت، جهاز السباب بعطيهم اياه بالبيت. طب ما دام بحطه بالبيت هل ممكن يكون انتوبيتد؟ والله يلا وانت على السرير حط الانتوتريكال تيوب بحلقك ورشبه ونام؟ لا، بتحط له ماسك وبعطيه والسباب ببلش يشتغل. فهو بظبط للانتوبيتد والنون انتوبيتد. اصلا السباب بتلاقوه على السيتنج تاعت الفنتيليتر مرات. والبيباب زي ما الباي باب عفوا البوزيتيف انت اكسبيراتوري بريشر قلنا هو ايش؟ بالانت اكسليشن صاروا عايدينها 1000 مره. و it is common practice to use the low level of the BiPAP من 2 ل 5 للانتوبيتد بيشنت. بقول لك اكثر الكلينكس والدكاتره بفضلوا لك انه احنا نخليه على اللو ليفل من البايباب. ليش؟ مش بايباب، ليش بدنا نقولها بايباب؟ بيب اسمها بوزيتيف انت اكسبيراتوري بريشر. البايباب بيختلف. تمام؟ ليش انا بفضل انه يضلوا على قليل؟ صحيح ببلش معه عالي بالبايباب لكن ببلش انزله تا يصل لايش؟ اللهم صل محمد لك لنسبه قليل عشان انا بخاف من الهايبوتنشن. تمام. وزي ما قلنا البوزيتيف اكسبيراتوري بريشر انكريز تو 5 سنتيمتر H2O انكريمنت. يعني زي ما قلت لكم لما بدك تيجي تزيده مثلا كان على الميكانيكال فنتيليتر محطوط البيب 3 بزيده بالانكريمنت هاي تكون من تقريبا 2 ل 5. ما بصير ازيده مثلا 1 1 1 6 6 6 7 7 7 لا خلص 3 بزيده 2. اوكي معاي من 2 ل 5. شفتوا لسه مش ضابط بزيد مثلا 4. اوكي بزيد 5. اما ما بزبط ما مثلا اجي ازيد 6 فوق الثلاث او ازيد 1 فوق الثلاث ما بزبط. اذا الانكريمنت من تقريبا من قديش قلنا؟ من 2 ل 5. وين الاف اي او 2 ليفلز greater than 50% to attain the acceptable auto saturation. طبعا زي ما قلنا انا بزيد البوزيتيف انت اكسبيراتوري بريشر والاف اي او 2 حتى اوصل اوتو سات فوق ال 90 والبي او 2 فوق ال 60 ل 70 ملي ميركوري. اوكي وبعديها برجع بنزلهن وبحافظ مع اني اكون بكونسيدريشن اني اضلني فوق هاي الفاليوز. البوزيتيف انت اكسبيراتوري بريشر is necessary patient with refractory hypoxemia such as ARDS. اوكي مهم جدا بالنسبه بالار دي اس اعطي البيب بوزيتيف انت اكسبيراتوري بريشر لانه بيفتح لي الالفولاي بحسن لي من الاكسجينيشن. اوكي البيب is used to keep الالفولاي stent open زي ما قلنا لانه هو عباره عن بريشر واميت بخليها open بنهايه الاكسبيريشن. اوكي من البيشنت للالفولاي اللي فيها توتالي اور بارشلي كولابس ديورنج المود اوف ذا فنتيليشن. ماشي زي ما قلت لكم ممكن تحطه على السيتنج مع ايش؟ مع فوليوم مود مثل مين؟ السينكرونا الاس اي ام في صح؟
كنا نشوفها بالمستشفيات، يكون محطوط على SIMV ومحطوط مثلا على بيب، محطوط على اللهم صل محمد 5. وهذا ليش؟ end expiratory positive pressure، بعطيه بنهايه الاكسبيريشن حتى ما يصير فيها كولابس للالفولاي. تمام، تظل فاتحه ويحسن لي من الاكسجينيشن. طيب البيب increase الفانكشنال ريسيدوال كاباسيتي. شو الفانكشنال ريسيدوال كاباسيتي؟ اللي هي عكس الديد سبيس، عكس الكولابس اوف ذا الفولاي، اللي هي الالفولاي الفانكشنال. تمام، اما الديد سبيس الكولابس اوف الفولاي هاي نون فانكشنال الفولاي. طيب هاي باي ري انفليتنج الكولابس الفولاي، بيرجع ينفخها ومنتين الالفولاي اوبن ان بوزيشن امبروف اللنج كومبلينس. وطبعا انت ما دامك فاتح الالفولاي، ما دامك محسن الاكسجينيشن، ما دامك محسن الكومبلينس. تمام. ها اجينا للشنت. ات ديكريز شنت، بيقلل لي الشنت. شو يعني هو بقلل لي اياها؟ الباي باب الان اوكسجينيتد بلاد ريتيرن تو ليفت سايد اوف ذا هارت. اذا شو قلنا الشنت هي؟ الان اوكسجينيتد بلاد بيجي من الرايت سايد للليفت سايد، وقلنا هي اكثر شيء بتصير مع حالات الاي ار دي اس، لانه ما بصير عندي اوكسجينيشن للبلد. ما بصير غاز اكسشينج بالالفولاي بسبب الفلويد الملاني بالالفولاي، فبالتالي البلد اللي بده يجي على الليفت سايد بيكون انا اوكسجينيتد. طيب انت لما تحطه على بيب، على بيب البوزيتيف انت اكسبيراتوري بريشر، انت حسنت الاكسجينيشن، قللت من الشنت، عملت امبروف للاكسجينيشن، حسنت البرفيوجن وحسنت البلد اللي واصل لمنطقه الالفولاي، فبالتالي حسنت من السيرفكتنت ريجنريشن. السيرفكتنت رجعت تتكون، وهاي السيرفكتنت اصلا شو وظيفتها؟ مين بيعرف شو وظيفه السيرفكتنت؟ تحافظ لي على الالفولاي اوبن. تمام. بقول لك الهاي ليفل اوف ذا بيب شول ريرلي بي انتربتد، لازم ندير بالنا. ومن الهاي بيب وظلنا نعمل له كلوز مونيتورنج، وممكن نعمل له انتربتد. ماشي، اذا ارتفع عن المستوى الطبيعي ارتفع، اذا صار عندنا سايد افكت. وزي اي ردوا عادوا لنا اياها، البيب ديكريز الفينس ريتيرن تو هارت، ديكريز الكاردياك اوتبوت، فبالتالي ديكريز الاكسجين ديليفري اند ذات شوت. وهذا الشيء الكومبليكيشن انكلود ان تبين عندنا انه هايبوتنشن على الفيتال ساين، وديكريز الكاردياك اوتبوت. فانت لازم هون تعطي انترافينوس فلويد، وممكن يصير عند البيشنت باروتروما من الهاي البيب. ليش؟ لانه هو عباره عن برشر. ولما يصير عندنا باروتروما، شو قلنا الباروتروما هي؟ ليش بدها تستتيوب؟ طيب الباروتروما الباروتروما قلنا رابتشر بالالفولاي، فبتعمل لنا تنشن نيموثوركس. وصلت؟ والتنشن نيموثوركس بده تستتيوب. صح. طيب كمان من البرشر مود نون انفيسيف بايلاترال بوزيتيف اير واي برشر فنتيليشن مود، اللي هو الباي باب. هيو الباي باب. اوكي، هيو الباي باب. طيب شو هذا؟ هذا المود بعطيك برشر، طبعا نون انفيسيف. شو يعني نون انفيسيف؟ يعني مش انتوبيشن. ما بيحتاج انتوبيشن وسيرجري. ممتاز، ما بدي انتوبيشن، عن طريق ماسك. هذا بعطيك برشر بالاكسبيريشن له قيمه معينه، وبرشر بالاكسبيريشن له قيمه معينه. اوكي، عشان هيك اسمه بايلاترال بوزيتيف اير واي برشر. يعني قيمه البرشر بالاكسبيريشن بتختلف عن قيمه البرشر اللي بتنعطى بالانسبيريشن. اوكي، وهذا الفرق بينه وبين الكونتينوس السباب، وهذا الفرق بينه وبين المودات الباقيه. اذا قلنا البرشر كنترول والبرشر سبورت بعطي بالانسبيريشن، السباب كونتينوس، الباي باب اند اكسبيراتوري برشر. هذا الباي باب عفوا البيب اند اكسبيراتوري بوزيتيف برشر. هون بالباي باب بعطي برشر بالاكسبيريشن، وبعطي برشر بيختلف عنه بالانسبيريشن. وصلت؟
فهو non invasive mechanical ventilation provide by means nasal mask or full face mask، عن طريق النازل ماسك والفول فيس ماسك. وطبعا هو من شو بتكون؟ inspiratory pressure support level. تمام. طبعا بيختلف، ان كل برشر بيختلف. refer to اللهم صل محمد inspiratory pressure support level اللي هو عفوا inspiratory positive airway pressure و expiratory positive airway pressure. قلنا واحد بالاكسبيراتوري وواحد بالانسبيراتوري، تو برشر. اوكي، هي تو برشر ديفرنت برشر. اذا شو اللي بيميزوا؟ هيها تو ديفرنت برشر used to manage acute chronic respiratory failure without intubation. واحد عنده chronic respiratory failure او acute، وهذا المريض مثلا خلينا نروح للكرونيك، بده طول عمره بده حاطه على ميكانيكال فنتيليتر وبندخله على المستشفى؟ لا، ركبوا على باي باب وروحوا على الدار، لانه هذا الجهاز ممكن يستخدموه بالهوم لانه سهل استخدامه، ما بدوش هذاك الكير اللي بده اياه، الانفيسيف، لانه نون انفيسيف. وطبعا ممكن يستخدموا بالويننج فروم الميكانيكال فنتيليتر لانه المريض بالسبونتينوس بريث. alternative of the conventional mechanical ventilator in the patient are ventilator in the air home. اوكي كويس، لانه باخذوا المريض معه على الهوم وبقلل عليه، بالتالي شو بقلل عليه؟ الكوست، طلع عليه الكوست. بالضبط، بقلل عليه الكوست اللي من المستشفى. وطبعا هو بيعمل مانج للهايبو فنتيليشن والاوبستراكتيف ابنيك ابيسود، نستخدمه الناس اللي معهم هايبو فنتيليشن بسبب مثلا ريسبيراتوري فيلر وهاي الاشياء، الكرونيك ريسبيراتوري فيلر والاوبستراكشن ابنيك اوبسيد اللي عندهم اوبستراكتيف سليب ابنيا. thick or copious secretion and البور كف might be relative contraindication in BiPAP. ليش هذول بديش استخدمهم مع البايباب؟ البايباب بستخدموش مع هاي الكيسات. ليش؟ حطوا لي جنبها very important. هاي مين بيعرف ليش؟ طيب هاي الحالات الكومبلينس تاعيتهم قليله. اوكي، ما دام الكومبلينس تاعيتهم قليله، البرشر عندهم بالاير واي زايد. اوكي، والباي باب هو عباره عن برشر، انت بتعطيه برشر، فالبرشر زايد عندي باللنج، وانت تيجي تعطيني برشر، انا ريسك لايش؟ ريسك للتروما. وصلت؟ اذا احنا هيك خلصنا المود اوف ذا فنتيليتر، ماشي، اللي هن اهم شيء بالشابتر. تمام، اذا نعيد عليهن على السريع. قلنا الاسيست كنترول مود شو اللي بيميزه؟ اني بحدد فوليوم وريت، لكن انا اي سبونتينوس بريث من البيشنت بيجي الجهاز بعطيه كامل التايدال فوليوم. عكسه بالاسيست بالسينكرونايز. السينكرونايز اذا شاف عندك انترميتنت او انت حاولت تتنفس بين المانداتوري بريث بدشرك بتفرج عليك، ما بعطيك كامل التايدال فوليوم. هذول شو عندنا؟ هذول فوليوم مود وقلناهن. البرشر مود، في عندنا البرشر سبورت فنتيليشن، ماشي. البرشر سبورت فنتيليشن انا بعطيك برشر بس فقط، برشر يفتح لك الاير واي، ما بحدد لك ريسبيراتوري ريت. والبرشر كنترول فنتيليشن هون انا بحدد ريت وبحدد برشر، وهو المود اللي بيهمني انه يكون المريض فيه سيديتيف. وهون كمان عشان ما انساها، اهم شيء بستخدمه للويننج عندي الاس اي ام في. ومين الريسك فور هايبر فنتيليشن اللي على مين ماشي؟ على اسيست كنترول. تمام، اوكي. قلنا الفرق بين السباب والبرشر سبورت والبرشر البرشر اسيست والبرشر كنترول. اوكي، عفوا البرشر كنترول والبرشر سبورت انه هذا كونتينوس. الباي باب هذول اللهم صل على سيدنا محمد بوزيتيف انت اكسبيراتوري برشر. تمام،